الله يبارك ما شاء الله. ومن بعد يجوا هذو خاوتي، هذو ما راهمش دايرين لهم تخفيضات. هذه راهي دايرين لها تخفيض، هذه X1، X1 هذا دايرين لها تخفيض، اللي داير لها تخفيض خاوتي انا نصورها، راك فاهم؟ شابه X1 2021 12643 150 PS. هاي شحال كانت تسوى؟ 44000، نحولها 10000 اورو ولا دير 34000. 34000 خويا العزيز. شوف انت شحال اذا كنت جزائري، شوف كيفاش تصرفها بالبنكه ولا ب هذه 30000، 33000، 45000. وهذا الغول هذا شحال؟ هذا 92000. ها يا حبيبي M Sport هذا. شو نضربوا عليها تقرعيجه لداخل؟ المهم قلت لك اذا كنت جزائري شوف انت كيفاش تصرفها بالبنكه ولا ولا بالسكوار ولا بسوق السوداء. واذا كنت تونسي، مغربي، موريتاني، مصري، كويتي، اماراتي، سعودي، قطري، بحريني، كل واحد كيفاش. المهم كي تقول له بالاورو يفهم، ماشي كيما نقولوا بالدينار ولا. المهم هذه هي، وهذا هو خاوتي. المغرب راح يأذن وانا خرجت على جالكم نضربوا دوره، حوسنا شوية. هذا ثاني فيها تخفيض خاوتي، هذه ثاني فيها تخفيض، نصوروها هذو ونروحوا. هذه خريده X1 هذه 2021 خاوتي، 25000 كيلومتر، 150 PS. كانت تدير 53000 ولا تدير 38000. وكاينه هذه كانت تدير 59000 خاوتي، رجعت تدير 42000 خاوتي. شوف شحال ينقصوا خاوتي، هما شحال ينقصوا. الله يبارك. 2021 22000 كيلومتر، 231 PS. هذه كانت تدير 59000 اصاحبي، رجعوها 42000. يشوف شحال ينقصوا خاوتي باش تعرف باللي بلاد مصنعه للسيارات خاوتي. هذه دير 30000 خاوتي اللي حاب يقرا عجبك. معناتها خاوتي الله يبارك طوموبيل تسوى ملايير تاع ملايين الدينارات، ونقصوا لها هما خاوتي تقريبا.